يلا تعبت معكم انا، لو اني جايب الكلاب على البيت احسن لي ما كان جبتكم. تعبت، ما بعرف شو بدي اعمل معكم، صايرين تكذبوا كمان. انا راح اتصرف مع سونا. سونا، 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 شو عم تعملي برا؟ ارجعي يلا البيت، تعالي بسرعة. لا لا لا، مش شايفك انا، كأني رجل كنبة هون قاعد، ابدا مو شايفك. تصرفات غريبة، ما راح اسكت لك هاي المرة. سونا، ليش طالعة في الشارع من غير ما تحكي لي؟ ها؟ ليش عاملة لي حالك نايمة كأني ما شفتك يعني؟ انا هاتي وريني ايديك، وريني، شوفي كيف وسخين. عاملة لي حالك نايمة. شفتك وانت داخلة، مفكراني لمبة في الصالة يعني ما بشوف انا؟ ليش بتعمل هاي الحركات وليش تطلع من البيت من غير ما تحكي لي؟ وكمان بترفع صوتك وبتزعق علي؟ انا ما عم امزح معك.